مشاهدينا الكرام، خصيصا من deux fois par semaine et presque tous les soirs. ادخل على قناة الباهية puisque راه جايك جديد. Après la décision de modifier intégralement le contenu de l'émission appelée cette année l'émission يسموها الهضرة راديو. What? Tout est prêt. Les invités راهم واجدين. Technique واجدين. Même أنا راني واجد. Let's go. This is your radio. 5, 4, 4, 3, 3, 2, 1. Mais il manque une chose. Stop! Arrêtez tout! Il manque le plus important. Vous. Allez, il vous reste encore 5 secondes pour vous installer. Dépêchez-vous, vite! J'espère que vous êtes bien installés. Parce que le Hadra Radio sur Bahia TV, ça commence. الهضرة راديو. السلام عليكم ومرحبا بكم وين ما كنتوا، نحييكم ونقول لكم اهلا وسهلا. عوده جديده pour la première fois dans un plateau جديد، émission جديده، concept جديد. on a tout changé. الهضرة راديو que de l'actualité، غير جديد، الفن، الموسيقى، السياسه، المجتمع، كل شيء راح يكون هنا في الهضرة راديو avec nos invités اللي حيكونوا معنا chaque fois. حيكون عندنا un invité différent alors cette fois-ci pour le premier numéro. حبينا يكون لو سوجي تاع صلة الرحم. شكون صلة الرحم؟ اكيد لي بارون، لا فامي. صلة الرحم حاجة معروفة et malheureusement que les réseaux sociaux وزادت كورونا دونك صلة الرحم بدات تروح. c'est pour ça aujourd'hui حبينا نحكيو على هذا السوجي مع نوز انفيتي اللي راح يكون معنا رفيق بوريش ويوسف قواسمي. مي قبل ما نحكيو معاهم، قبل ما نتلاقاو بهم، قبل ما نتعرفوا عليهم بوكو بليس، خلونا نشوفوا هذا لو تي روبورتاج على صلة الرحم ونعاودوا نقولوا. صلة الرحم هاد العلاقة المهمة في حياتنا وفي ديننا اللي نشوفوها بدات كتندثر رغم الأهمية في الحفاظ على الروابط العائلية. تتمثل صلة الرحم في زيارة الأقارب سواء المرضى ولا اللي بخير عليهم. وسائل التواصل الاجتماعي نقصت كثير من اللقاءات رغم الفائدة نتاعها في العامين الأخيرين بعد ظهور فيروس كورونا، واللي بدوره فرض على الناس حجر صحي ومنحهم من التواصل تماما. صلة الرحم تشتمل على العائلة الصغيرة المتكونة من الأب والأم والإخوة، وكذلك العائلة الكبيرة اللي هما العم والعمة، الخال والخالة والأبناء نتاعهم، وكذلك بدل ما ننسى الجد والجدة. حتى الله عز وجل أقسم أنه ما يدخلش الجنة قاطع رحم، لكن ما السبيل إلى الوصال في ظل غزو مواقع التواصل الاجتماعي لحياتنا، وزيادة إلى ذلك ظهور وباء كورونا. مساء الخير، اهلا وسهلا بكم يوسف خويا ورفيق خويا العزيز، واش راكم؟ تحياتنا لكم، مرحبا بكم معنا في ليميسيون تاعنا الهضره راديو على قناه الباهيه. اي كيما كنت نقول بور لا بروميير فوا ان راديو تيلي في قناه الباهيه، واللي ما لا بالك في الجزائر كامل. لا مساء الخير، نبدا بك رفيق، تحياتي ليك، مرحبا بك. صافا لاباس؟ صافا الحمد لله. صحتك بخير؟
الحمد لله. يوسف قواسمي مرحبا بك معنا. شكرا. السلام عليكم. مرحبا بيا عندكم ومرحبا بكم عندنا ثاني الله يسلمك. السلام عليكم. وعليكم السلام. بون شفنا امتي روبورتاج يحكي على صلة الرحم، يحكي على التباعد الاجتماعي اللي صرا ابخي كورونا، وشفنا بلي لي ريزو سوسيو. دونك اون شوازي هذا لو سوجي. مي قبل نبدا مع رفيق مازالك تروح لي بارون لا فامي؟ مازال كيفاش كدير؟ بارابور واش ندير بارابور لا ريلاسيون تاعك مع تا فامي. لا ريلاسيون تاعي مع ما فامي سي اون ريلاسيون كيما كاع الجزائريين. حنا نورمالمون في التقاليد تاعنا، في الكولتور تاعنا، في ثقافتنا عندنا اون ريلاسيون تري بروش مع العائله. فوالا كاع جينيرالمون في الحرب الابيض المتوسط فامي عندهم هاد كاين هذيك الانتيميتي ام تي بيان سور. فوالا لي زالجيريان بروش العائله تاعهم en général. Mais je crois que les réseaux sociaux apparemment déjà انت ناشط اجتماعي وapparemment تنشط بزاف les réseaux sociaux دور بزاف تما. مي بون premièrement قبل ما نتعرفوا عليك طري بيان، قبل ما يعرفك المشاهد تاعنا شكون هو رفيق، حبيت ندخل تكون على صلة الرحم. لي بارون، احكي لي على لي بارون. Les parents, c'est-à-dire... انت مع les parents. Je suis très proche de mes parents, bien sûr. Très proche de tes parents. Tu es marié apparemment. Bien sûr. Voilà. Bien sûr. وعندك les enfants. عندي une fille de 11 ans. الله يبارك الله يبارك. De 11 ans. Et احنا bon تربينا بهذا عندنا une relation كيفاش نقول لك، قلت لك on est des Algériens, on est comme ça. في العادات تاعنا والتقاليد. ساكري. جايين هكا. الدين تاعنا يحث على صلة الرحم وانسى دو سويت. وحنا قلت لك في ثقافتنا اون طونك جزائريين جايين هكا. اون فا بارلي اكزاكتومون على الدين مع الضروره الشرعيه اللي راهي كاينه، باسكو كورونا تو بو با ديجا تكون بالك مريض ولا تكون شاك في روحك مريض، ما تقدرش تروح لا فامي تاعك وانت تمرضهم ابارامون. بون نروحوا ليوسف. يوسف قواسمي وانت؟ انا ثاني الجيريان. بيان سور بيان سور. الوغ انا الوالد الله يحفظه ويخليه شوي اوبليجي كل ما ندخل ستادير نخرج من الدار توجور في راسي دابا ما نروحش، وكي ندخل مع فيستيفال ولا جميع بتي طون نخمم نقول شنو ندير كمامه نغسل روحي ندير باش تدخل الدار. باسكو اللي قليل نروح نشوفها شاك فوا، اللي قليل نروح نشوفها باسكو انا مريض نسكن وحدي. مي شو اوبليجي سينو في تليفون كي ندخل من ولايه ولا عفسه نروح عنده مي غير من بعيد قال سافا فوالا سافا نسي نطومبوريزي واحد 2 جور 3 جور باش نجم نقرب له باسكو نخاف عليه شويه سورتو دوكا باسكو طولنا شويه باسكو رانا بريسك 2 زون رانا داخلين في 2 زون تاع كوفيد 19 ان فيت 19 انا 2021 دونك دزنا صافي نو مود كوفيد 21 ولا رايحين 22 23 سا ديبون تو ديبون شحال من فيرسيون راح يبعثوا لنا شغل التليفون بورتابل قال S1, S2, S3 voilà les versions. Donc le sujet تاع اليوم هو exact هي صلة الرحم في ظل غزو مواقع التواصل الاجتماعي العادات نتاعنا، ولا باسكو اوني طول طون حاكمين تليفون كونيكتي وطول طون اون لين. بالك كاين اللي ما ينحيش اون لين، انا واحد من الناس ما نحيش اون لين طول طون لي دوني شاعلين طول طون زعما تلقاني ا تو مومون تدخل تلقاني نقدر نريبوندي لك كي نكون فوالا. دونك انا نعطيك ان اكزومبل. j'habite ici. Bon, انا شوي d'origine de Khmis Méliana, mais j'habite à Oran, donc je suis loin, je suis à ma famille, donc mes parents en Khmis Méliana. Des fois on parle que les réseaux sociaux, genre ما نعيطش في téléphone ou là, c'est juste salut, ça va, tu vas bien, là-bas, c'est tout. Donc ماشي كيما فوالا ماشي كيما قبل avant la maman par exemple ما كانش عندها فيسبوك لازم شو اوبليجي باش نعيط لها توجور كما نعيط لها زعما اون جورني هكا باك ما نعيطلهاش بزاف. مي كي ولاو لي ريزو سوسيو سالو سافا لاباس دي فوا كوبي كولي تك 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 نبعث لها وسا سيرات لها. دونك اون بليس ابري تو سا ابري كاع واش صرا مع لي ريزو سوسيو اللي كامل على بالنا باللي نقصوا بزاف من اللقاءات تاع الناس. دونك ابري زاد جا لو كوفيد 19 اللي خلى
انه بالك الاخ ما يتلاقاش مع اخوه، الاخت ما تتلاقاش مع خاوتها، سورتو اللي يكونوا اون فامي نومبروز هكا يخافوا يتو قال اقعد ما تجيش عندنا. كاين الناس يقولها لك في وجهك يقول لك ما تبقاش تجي عندي كاين الناس هكا enfin ماشي كاين الناس بريسك تو لي زالجيريان قالوها. لا شوف ما نقولوش كاع لي زالجيريان باسكو بارفوا كي نبغي نتلاقى باغ اكزومبل مع خويا نجمو نتلاقوا بلا ما نعنقك لا نو سكو جو بار نو سكو واش راني نحكي واش راني نقصد اكزاكت وات اي مين صلة الرحم كتكون زعما لا فامي باغ اكزومبل تروح لخالك تروح لعمك تروح سورتو باغ اكزومبل في العيد. بصح هي اون ديفيرونس كاين فرق بين لو ريزو سوسيال تجبد صلة الرحم مع لو ريزو سوسيال فوالا وزادت كورونا اون بلوس كوفيد سي اون اوبليغاسيون ما تروحش. Très bien. C'est pour protéger la famille تاعك. Très bien. D'accord. Très bien. Par contre, le réseau social. Voilà les réseaux sociaux. On va dire c'est un choix. C'est un choix. Mais طغى على المجتمع. طغى على المجتمع علاش ولا une addiction ولا إدمان. Ouais. Donc هذه bon ثاني c'est une autre histoire. Voilà, c'est un autre sujet. Mais le problème qui se pose aujourd'hui, est-ce que après Covid-19, après ما يروح le Covid-19, est-ce que مش حيخلي واحد الأثر هكذا في نفوسنا باسكو الناس يتعودوا on est tous pareils كاع on est tous des êtres humains وين نوالفوا احنا بشوي نوالفوا. alors imagine toi que الناس كامل اللي يوالفوا هذيك لا مونتاليتي تاعك غم البعيد قال لي بارون ما نروحش ليهم غير سالو سافا après le temps donc ça le Covid-19 يروح mais le réseau social est toujours là. يقعد شوف كاين بتي بروبليم باش نتفاهموا عليه. دروك اللي يبغيك يجيك malgré il prend le risque يجي لا يجي تما نتايا تريسكي نورمال باغ اكزومبل يجيك لا بغا من البعيد. نقول لك بلي انا باغ اكزومبل اليوم راني مريض فيا كورونا انا نعطيك ما سيكونس انا شفتهم كو ميم تبغيه يفو ميو او موان في هذيك لا بيريود لا يفو كونتر لا ديستونس. واحد يدير الرجال تاعه يدير الكمامه تاعه يتمشى بها توجور. مي كاين حاجه لو كورون باس هاك c'est vrai. On n'est pas protégé de toute façon. En réalité, on n'est pas protégé. كل حاجة بيد ربي سبحانه. ما غاديش تدخل في بيت تبلع على روحك فيه الأخرى. مي تبغي تشوف واحد يا لو كان أنا نعطيك إكزومبل. عندي صاحبي واحد كان ثاني مريض رحنا شفناه من بعيد. كان عندنا واحد صاحبنا الوالدة تاعه توفت بالكورونا الله يرحمها ويوسع عليها وهو ثاني مرض. رحنا عنده ودرنا الجنازه افيك لي ميزور دو سيكوريتي ستادير ماكسيموم ما درنا لا كيطون لا هذيك تاع الوعادي والماكله لا درناها كما يليق وهو عاوناه كما يلازم ا ديستونس زعما كان قول لي من الاحسن اون ايفيت زعما جو بونس هي اون ايفيت يا با دو بروبليم مي انا واش حبيت نقصد هي اون ايفيت مانو اوني اوبليجي باش نيفيتيو تسمى سي اوبليغاسيون ماشي زعما محبه خاطر باسكو انا نعرف بلي انا راني مريض راني رايح لمي بارون ولا مي فخير ولا مون اونكل ولا ما طونت ولا زعما كيلكان دو ستادير دو ما فامي نعرف بلي انا راني مريض ما يعطيكش قلبك باش تروح ليه تمرضوا معاك بيان سور هذه سي اوكي سيرتو اللي يعرف روحه بلي راه مريض اللي يعرف روحه بلي راه مريض يبلع على روحه ما يقدرش الناس لا هذه زعما راني معاك هذه سي اوكي ولاك عارف روحك غير بديت تعطس ماذا بك وبديت ما تذوقش خلينا نذوق والله يفتح عليك فوالا صح سي لي زوت اون دونجي هذه راني معك انت رفيق مثلا باسكو انت ناشط اجتماعي و بون باش نقدروا نكملوا في ليميسيون تاعنا الا نعرفوا شكون هو رفيق بوريش ناشط اجتماعي عنده علاقه دائما مع مديريه التضامن الاجتماعي هنا في وهران خدمت مع بزاف جمعيات عاونت بزاف مراكز رحت لدور العجزه شفت الطفوله المحرومه دونك صافي ان تي بو كيما هاد اسكو تشوف باللي سوا ديزون اسكو كاين حل مثلا حل يخلي صله الرحم كاينه مالغري تو سا مالغري تو سو كارنافال نسموه كارنافال كورونا لي ريزو سوسيو الناس ولات لاهيه منا دونك اسكو كاين حل بور غاردي هذيك صله الرحم اللي كانت بكري اسكو كاين حل واه انت واش تشوف انا واه دروك انت جبت دو كا جبت قلت لك لو كوفيد جبت لي ريزو سوسيو
اسمح لي باش ناكد لك باسكو مقبله شفتك باللي تخالفت معايا في الفكره. انت مشيت في واد وانا مشيت في واد بلو فاست. انت حصرت الاخرى. ليستواغ علاش حتى قرنت لي ريزو سوسيو مع الكورونا. نحكي على صله الرحم. هاي وين صله الرحم؟ جاو لي ريزو سوسيو كسروها شويه يا اخي، ومن بعد جات كورونا غطاتها. كورونا تروح يبقى مكسر شويه، بصح لو بروبليم كو هذاك الغطاء راح يزيد ياثر اكثر واكثر. انا باسكو علاش قلت لك صافي 2 زون ومانيش نحكي على صله الرحم القريبه، نحكي على خالك وعمك وخالتك. دونك هذه صله الرحم باسكو يماك وباباك اوتوماتيكمون كاع نروحوا لهم مي خاوتك وفوالا. تفضل. انا لو كوفيد ne me dérange pas في هذا لو كا. c'est pas le covid qui me dérange parce que le covid c'est حاجه فيها une condition. voilà هذيك لا كونديسيون توخر يقدروا يرجعوا لي شوز كما كانوا افون. voilà فهمني. دروك كاين لا مالادي كي امبيش لي جون باش يروحوا عند والديهم بور لا سامبل ريزون باللي واحد يخاف على سون بير كبير وعنده دي مالادي كرونيك ولا عندها ماه كبيره دونك يخاف عليها ماذا به يروح. سي با لونفي كي مونك راه عنده الرغبه باش يروح يشوف والديه. دونك يسوفي دو لوفي هذيك لا كونديسيون تاع لا مالادي كو الناس تعاود تولي نورمال تشوف والديها. سي هذه ماشي بروبليم. انا تبان لي لو كوفيد سو ني با ان بروبليم. ميم لا والفنا بالكوفيد ما نروحش نشوفوا الناس، ما نروحش نشوفوا الوالدين منا. يسوفي كو لو دونجي يوخر كو الناس هاي ريبرون كونفيونس تولي تروح تشوف لا فامي وتشوف. انا سكي مو ديرونج سي لي ريزو سوسيو باسكو الريزو سوسيال سي حاجه واحده اخرى. سي اون نوفيل كولتور، ثقافه جديده فيها اون اديكسيون كما قلنا، فيها ادمان. تعلمنا عادات جدد وهذوك العادات سو سون اونكري ستادير دخلوا في لا سوسيتي ولا ادمان. دونك انا باسكو بزاف ناس ما يقدروش يعيشوا بلا تليفون تاعهم. سي اون اديكسيون. واحد منهم سي اون اديكسيون. واحد منهم انا كي يطيح لك كي نشوف لا باتري في الكنز نولي هاك ندير عليها اللي تدرب روحك. ما تقدرش نقول لك علاش. لا دروك بالك طفرت بصح تقدر تدرب روحك. على بالك انايا واحد من الناس اشاك فوا نطفي تليفوني بصح انت تقدر ديرها. كاين اللي ما يقدروش. انا جو سون مال عليس كي نكون بلا تليفوني ننساه باغ اكزومبل. طحت في الادمان. انت اللي قلك دروك بصح سي لو كا دو بوكو دو جون. ماشي غير هنا في الجزائر. يا با كو موا سي مونديال. سي مونديال كيما قلت. دونك انا مون بروبليم هذا انت دروك جبت بروبليماتيك. انا اللي راه مخوفني سي بلوس با لو كوفيد في هذا لو كا تاع صله الرحم. سي بلوس مي شوف اخي يقول لك كل شيء عنده شي حاجه مليحه وعنده شي حاجه هي انا ماشي مليحه. ابارامون جو فوا كو لي ريزو سوسيو في الكوفيد لعبوا دور مهم جدا. الوغ ايماجين توا كو يا بلو دو ريزو سوسيو، ما كاش لي ريزو سوسيو وزيد لو كوفيد. دونك ما تتلاقى معاه لا هاك لا هاك. لا بصح اسمح لي لو ريزو سوسيال في الديبي في البدايه تاعه عنده رول بوزيتيف. كان عنده سوء الاستخدام هو اللي هي شوف هي نعاودوا نقولوا لحاجه واحده اخرى كاع سي ليكسي. نوليو الحاجات اللي يزيدوا على الحد. كل شي حاجه تزيد على حدها تنقلب على ضدها. فوالا دونك الريزو سوسيال دروك استعملوه في ليكسي. وفي الريزو سوسيال كاين معلومات اللي ما تقدرش تفيريفيها. ثاني هذا الكوتي نيجاتيف تاعها، الكوتي سلبي. شوف كاع التكنولوجيا ماشي كاع التكنولوجيا. لا تكنولوجيا مليحه. شوف كاع الحاجه اللي انخلقت في الدنيا عندها سلاح ذو حدين. حتى اللوطو لو كان تدمن عليها تولي تروح تقلع اللوطو باش تيبان خبز. صح راك فاهم. تولي تروح من لهيه ما توليش منها. رانا عايشينها. سي فغي سمحوا لي هذا المصطلح تولي قليطي. سمحوا لي تولي نسمعها بزاف. تولي اي حاجه تستعمل وسائل التكنولوجيا. قال التليفون بزاف، قال لا فواتور بزاف، قال الانسان يفو سافوار جيري هذا جونغلي افيك هذا اكزاكتومون. تعرف وين اللي قلك تمشي باش تشري، تعرف وين اللي قلك تروح تقابل
يقابل الناس ماشي غير التليفون. دونك نو زافون ان بروبليم تاع ادمان. ادمان تاع كل شي حاجه. كاين اللي مدمن تلفزيون كاع النهار هو مقابل التلفزيون من الاخبار. كاين اللي مدمن افلام، كاين اللي مدمن. انا علاش قلت لك التليفون مدمن على التليفون؟ باسكو علاش التليفون دونك ولا فيه كلش. باغ اكزومبل انا شوي ان جورناليست دونك شوي جو دوا باش نكون عارف كاع واش راه صاري اوتور دو موا. ساجي نعرف امريكان واش صرا فيها، نعرف باللي نتنياهو نحاوه، نعرف فلسطين واش صرا، نعرف العراق، نعرف كاع نفس. مي نهار اللي نحولي التليفون شكون انا؟ ما نعرفش شكون انا ما با جونغ. كاين بوكو ديزانفورماسيون ثاني، معلومات الخطيره، بوكو ديزانفورماسيون، فيك نيوز. دونك هذا ثاني سي ان اوت كوتي ان نو با نيغليجي. هذا نوفل سابجيكت، هذا سوجي واحد اخر نحكيو عليه. نعاودو نوليو السوجي تاعنا. فوالا لو ريزو سوسيال كيما باغ اكزومبل فيسبوك ولا لقى بناس اوكي. ماتنون انا كيفاش نشوفه قرب الناس بعاد، باسكو عندك واحد صاحبك في كندا ولا واحد منا تقدر تهدر معاه تشوفهم فيديو منا، بصح بعد الناس قراب اللي يكونوا بعد الناس الافراد تاع الخليه العائليه تاع لا سيلول فاميليال. غادي تشوف نعطيك اكزومبل وقت العشاء ولا قبل العشاء شويه ناس اوتور دون طابل في اون فامي، كل واحد حاكم التليفون تاعه ما يتهضروش. سي فري بيرسون نو بارلا بيرسون. هادي ميم دون اون كافي تخرج برا دروك تروح كافيتيريا باغ اكزومبل تلقى دي جون قاعدين في طابله كل واحد حكم سون تليفون دو طون زون طون. واش صافا شويه واش راك يوسف لاباس؟ دونك انا بور موا سادير لو ريزو سوسيال قرب الناس بعد وبعد الناس قرب. كيقولوا مريحين انا في اونصوم مع جماعه وكل واحد يقدر التليفون نقول لهم رانا مريحين في رحبه بصح كل واحد في دارهم. كل واحد في دارهم ما في دارهم زعما كل واحد في مخه. نروحوا يوسف قواسمي مازال ما تعرفناش عليك. حكينا انا تخو بارلي على صله الرحم مازال ما عرفناش شكون هو يوسف قواسمي. يوسف قواسمي سي ان كوميديان، سي ان ارتيست اوراني الجيريان، كوميديان دو تhéâtre. شويه تلفزيون شويه سينما. Je fais de la mise en scène. Dernièrement, je suis président de l'association culturelle Train d'Art. الله يبارك. مسؤول على فرقة ملائكة الخشبة. أنا غير دخلنا من برج بونعامة، نوجه تحية الناس برج بونعامة رحبوا بنا. صافي بليزير. ونا يو كون بري تما. وين جاية برج بونعامة اللي ما يعرفهاش؟ برج بونعامة سي اونتر شلف و تيسمسيلت، بصح تابعة لتيسمسيلت. اونتر شلف في تيسمسيلت فوالا. سي جبال الونشاري سي تو. فوالا. سي اون فيل شابة بزاف. الله يبارك. اون فيان دو. ديديكاس كبيرة لبرج بونعامة. وي وين تنحيوهم باسكو رحبوا بينا. أنا لا كوني با أول مرة نسمع. شابة. سي جبال الونشاريس وعجبك واحد لا ناتور تما ما شاء الله. لا تور تاعنا دات لو كون بري في الفيستيفال الونشاريس الذهبي في برج بونعامة تاع وهران. وي فرقة ملائكة الخشبة تابعة لجمعية تران دار يعني قطار الفن. عندي هذه جمعيه وهرانيه تنشط هنا في وهران في مسرح عبد القادر علولة. لا العروض تاعنا نقدموهم في مختلف المسارح في الجزائر. ديما يوسف اسكو في ظل الظروف تاع كورونا وكوفيد 19 في تو اسكو المسرح مازال واقف ولا صرالو كيف مع جميع المجالات الاخرى؟ قاسينا بزاف واحد باسكو المسرح من الاول ديجا كان حنا قاسينا بزاف. شوف انا واحد من الناس كنت ديستريبيو في زوج عروض، عرض تابع المسرح الوطني محيدين بشطارزي والمسرح الجهوي لوهران اللي هو عرض ارلوكان اخراج زياني شريف عياد، والنص تاع عبد القادر علولة، ونص وعرض اخر معروض الهواء تاع محمد بختي. من بعد لقينا دخل علينا الكوفيد قعدنا قاعدين قعدنا عرضين متكاملين وما مخيش والخياشه تاع قعدنا عرض اخر اللي دا ثاني الجائزه الكبرى في مهرجان مصغالي المعروف، وقعدنا حتى دخلت علينا كورونا بلع حبسنا توتي بلوكي قعدنا حابسين. بار كونتر هنا ريزو سوسيو يخدموا خدمتهم. كان عندي ان كور ميتراج على الكونسير اللي هو من اخراج سفيان عجال ستي سترونغ ابقى قويا. بارك الله فيك. شارك في واحد المهرجان داروه شعري كان طويل راك فاهم شعري كان هنا الله يبارك. درنا ان كور ميتراج باش
pour encourager شويه صحاب les conseillers كيفاش لا les conseillers pour les conseillers on a fait هذا pour les conseillers alors نجحتوا فيه شويه الحمد لله il a eu le 3e prix في هذا الفيستيفال ناسيونال اللي كان على المواقع الاجتماعيه هذه لي ريزو سوسيو فوالا وديرنييرمون ثاني شارك في الفيستيفال تاع مديه قلت لك حنا حبسنا نعم قارينا من بعد كيعاود رجعنا كريفاو لا حنا كنا هي شوف هي الدنيا كاع كريفات فاهم الشعب كاع كريفا سلك غير اللي عنده عندنا ديجا كان فرما طالع زدنا كريفينا فوالا روح انت قلعنا دركا كي قلعت شويه عاود ولينا الاعمال شويه بشويه مي جو بونس كو غادي نعاود نقارو خدمت من قبل ان ترافاي على صله الرحم ولا على لي بارون ولا على حاجه كيما هكا ولا جامي شوف موضوع مخصص هكا لا بوركوا لا ما خدمناش ربما بالك ما طحناش فيه نص ولا مي جو بونس كو حكينا على الاسره باغ اكزومبل انا في مسرحيه الوحل اللي لا يو بوكو دو بري بزاف بالك اكثر من 11 جائزه وطنيه نحكوا على الاسره وكاع ولكن ماشي بصفه خاصه قال صله الرحم وروحوا لداركم لان المسرح باش نتفاهموا ما يعالجش يطرح موضوع يعني المسرح يطرح الفكره وربما في وحنا هنا نعالجوها صح ما يتعالجها احنا نحكوا على مواضيع مختلفه بلوتو نحكوا نحكي على مي ان سوجي امبورطون باش تحكي على سورتو كيما كنت نحكي على مع رفيق قبل ما ندخلوا قلت له دور العجزه بوكو بلوس باسكو انا عندي واحد الحاجات ديرونجيني في عقلي كي نسمع كلمه دار العجزه ولا نعرف بلي كاين ناس مازالوا في دار العجزه كنا نروحوا ان جروب عباك ندخل ايماجين توا بلي ندخل نشبع بكا ونخرج جونغ تشوف واحد كم تعرفوا دار العجزه هو راه عايش معاهم وحنا اوطون كارتيست ثاني الحمد لله جو بونس كو كاع لي زارتيست يديروا هاد لي زاكتيفيتي اون كولابوراسيون مع لي اسوسياسيون ولا مع لي كلوب ولا ما يهمش الهيئه ومليح كيديروها تهم لاكسيون كيديروا لاكسيون بليتو ويزيد يحطها في لي ريزو سوسيو علاش ماشي باش يقول بلي اني ندير الخير نو مي باش يقول بلي ديروا كيما انا باسكو علاش لارتيست قدوه الارتيست الناس تتبعوا الارتيست واش يدير الناس تحاول تقلدوا واذا عندنا حنا نقلدوا غير في ليكوب تاع الشعر ولا في اللبسه ولا دونك رانا مقلدين فاشلين دونك بون حنا نروحوا فاصل وابخي الفاصل راح نحكيو على بروجي بزاف شباب انا عجبني انا بيرسونيلمون عجبني بزاف لا بونك اليمونتير دونك نروحوا فاصل صغير ونعاودوا نولوا توجور راكم في الهضره راديو عاودنا ولينا مشاهدينا الكرام وين ما كنتوا نعاود نحييكم ونقول لكم اللي عاودنا رجعنا توجور اوني في الهضره راديو. الوغ كنا من قبل نحكيو على توجور على صله الرحم معنا يوسف قواسمي ورفيق بوريش الوغ اللي مازالوا معنا كنا حكينا على صله الرحم على لي ريزو سوسيو. الوغ رفيق نعاود نقلع معك باسكو قبل ما نخرجوا للجنجل كنا حكينا على لا بنك اليمونتير سيتادير بنك اليمونتير معناتها بنكه تاع الاليمونطاسيون جينيرال ابارامون هكذا جوغ بنكه تاع حليب وخبز وسكر وقهوه تما نجو نقضوا من عندك ولا كيف؟ روح مرحبا بك. مثلا واحد يحب يتزوج لا خطي هذه مثلا ناس ما عندهمش ولا جوغ وا مي بنك راكي قلتها بنك اليمونتير تما يقدروا يجيو يديروا عندك كريدي بونكير اليمونتير لا نو كونسيبت باش نضحكك برك علي فازي الكونسيبت تاع لا بنك اليمونتير سي ان اسباس يتكريا ان ستوك لا ان اسباس on va dire supérette très bien باش نيماجينيوها مليح واه on va dire une supérette وين الناس ما تخلصش هذه في الجنة يا أخو جنة مليحة الألجيري جنة أتو الألجيري جنة بيان سور مي نو شغل
مليحه زعما هكا اون بونك سوبيرات هكا تدخل قال عطيني هادي وهادي الله يحفظك وتجي رايح. بصح هادي ماشي ليك انت. دونك هادي لا بونك اليمونتير سي ان اسباس. فوالا سي ان اسباس. لو بروجي تاعه سي ان اسباس وين غادي تكون ان ايطالاج ان ريوناج تاع دو لاليمونطاسيون كيما في سوبيرات. سوف كو هنا هاد ليسباس ديدي مخصص لعائلات عائلات اللي معوزه اللي ما عندهمش اللي بتاتخ دونك ديك عائلات محتاجه. بون هاد العائلات حنا ديجا راه عندي ان بتي ليستينغ بديت به باسكو صافي دي زاني تاني نعاون واحد العائلات هكا. دونك اسمح لي دونك باغ اكزومبل كي تلحق قفه رمضان يجوا يقضوا من عندك قفه رمضان؟ لا انا عندي قفه رمضان سي توت لاني. انا جو كونتر باش تكون قفه رمضان في رمضان. دونك تلقى عندك قفه العام اكزاكتومون العام يدور كيما قلت. دونك لو بروجي هذا هو كرياسيون تاع ان اسباس وين العائلات محتاجه تقدر تجي. هذا الليستينغ هذا عندي ديجا ان ليستينغ صغير اون فادير. ومدير النشاط الاجتماعي راه بري تاني باش يعاوننا باش يعطينا ثاني ان ليستينغ تاع دي فامي اللي محتاجه. دونك هذا الليستينغ هذا يقدر يكون ميزاجور شاك اني باسكو على بالك بليس انا نتمشاو في لي زاني كريز ايكونوميك كوفيد. مي اتون هذه قاعد دروك نخمم قاعد نقول بصح هو مين غيجيب السلعه كيش غادي تاليمونتي هاد لا بونك باش تولي تاليمونتي الناس الاخرين. دونك نتايا شغل ان ستوك شغل ماشي ان ستوك شغل دير شغل لاليمونطاسيون ديال عندك لي سكال. هذاك ليسباس اللي يتاليمونطا دائما. واه فوالا هذه سي اون بون كيسيون كيفاش حتى نوصلوا ناليمونتيو هذاك ليسباس. دونك ميتنون ديجا انا فاهمين بلي كاين اسباس كاين دي فامي اون ديفيكولتي غادي يجيو يكونوا ليستي عندنا. انا جي ايماجيني واحد لو سيستيم وين نعطيوهم كونتي سون ليستي باسكو يفو افوار دي غارونتي باسكو انا باش نجي نعطيك 100 مليون تاع السلعه الا قد غارونتي لي بلي السلعه هذه ماهيش راح تروح. لا ما كاش دا غارونتي ولا ماشي غارونتي. انا راني متطوع صافي تري لونطون دروك كريت اون اسوسياسيون سبيسيالمون بور سا. هذه جمعيه اسمها ايثار. ايثار من الايثار من الايثار راك تعرف جو سي با تعرف الايثار تؤثر بنفسك على غيرك جو تنحيها كما حنا نقولوا من روحك وتعطيها هذه جينيرالمون يديروها الوالدين ينحوها من روحهم ويدوها. سي ان كور عقلت عليه من البريمير. نهار اللي وليت نحوس على لو نون تاع لاسوسياسيون قعدت مع جماعه اصحابي قلت لهم عطيوني دي نون منا كل واحد قاعد يعطيها نون منا ما عجبونيش. يعني سيغتان مومون طاحت عليا ليدي هذه تاع ايثار. تفكرت هذاك الايثار وي فكرته. دونك اي سا طون بيان باسكو سي ان مو اللي عنده يريزوم كاع لو بروجي. فوالا داكور. دونك لا كرياسيون دو لاسوسياسيون جوستومون وعندي ناس نعرفهم بزاف باسكو خدمت بوندون لونطون اون طونك بينيفول. دونك الناس دير في كونفيونس ديجا يفو ديجا يكونوا يديروا في كونفيونس باش تقدر تلونسي ان بروجي باري. بون انا كي بروبوز كي عطيت لك هاد لا كيسيون ولا ماشي باسكو جات انا في بالي مي كاين دي جون واحد يجي في بالهم باسكو انت هاد العفسه حدير هاد لا بونك حديرها اورون مي بوتيتر تتعمم الفكره بوتيتر تكون عندك يكونوا عندك بزاف بروجي بيلوت هذا. Ouais. Donc c'est pour ça j'ai dit est-ce que كاين des garanties باللي من حقي يا اخي نسقسي هذا السؤال؟ لا بيان سور لا من حقي انا نعطيك باغ اكزومبل نجي انايا عندي دراهم نجي نعطيك 100 مليون تاع سلعه قال هذه سلعه شكون يغارونتي لي بلي لا بونك نتاعك راح تمد للناس اللي سوا ديزون محتاجين صح ولا لا شوف دروك الناس اللي ماشي باش لا راني فاهمك ولا شوف الناس اللي غادي تبدا تتعامل معاها باسكو توجور اسمح لي باسكو توجور كاين هذا لو بروبليم يصراو المشاكل ديجا باش نحكيو حنا نحكيو بلغه الشارع توجور مثلا قفه رمضان ولا في لي بتيت كومون ويصرا بتيت كومون ويصرا فيها شكل جونغ علاش هذاك عطاو له هذاك مع دونك يصرا هذاك فوالا دونك هذاك علاش حبيت باسكو بونك اليمونتير دونك حيكون فيها بزاف ما شاء الله. بون هذه باش تكون على بالك باللي الاليمونتير انا سي على العام نديره ديجا سون سا بلا ما نهضروا على لو بروجي هذا جيساي دافوار سورتو مع الكوفيد جي اسيي باش نقسم الاليمونتير على العام
باسكو الناس ما نساوش بلي حنا في الجزائر عندنا بزاف الناس يخدموا دي جورناليست كون ابل دي جورنالي يخدموا يخلصوا كوتيديانمون ولا لا سيمين عندنا بزاف هادو لي بتي بولو وهاد الناس هادو يخدموا على العائلات فوالا جينيرالمون يخدموا على العائلات دونك كي جا الكوفيد لي كافي تبلعوا وكل شيء دونك هاد الناس لقاو روحهم الشوماج جاو دي فامي باغ اكزومبل انا في الكارتي تاعي دي فامي ناس ما ولات ما تلقاش واش تاكل سي فري دونك مع الكوفيد زدنا اون في بلوس ديفور انا مع دي زامي مع لي بارون مع كيف فتحت لي هذه النقطة كيكيتني الحاجة كي قلت لي باللي كاين ناس ما لقاوش واش ياكلوا في كوفيد باسكو بغيت نعاود نولي ليوسف برك باش ما نساوهش نخطر هذا شوف دونك يوسف دي موا كنت سمع دروك في أن كنا نحكيو على لا بونك اليمونتير وباللي كاين ناس ما لقاتش واش تاكل في لا بيريود تاع كوفيد 19 انت en tant que comédien est-ce que vous avez un autre travail ou là tu es qu'un comédien ou ça s'arrête là وقعدت هكذاك لا انا نخدم اون باراليل ندير كوميديان وعندي بيتيت فواتور نخدم تاكسي شوفير دو تاكسي الله يبارك باسكو اللي ما يعتبرش مع الزمن ماشي انسان اسمح لي حنا شفنا لي زيكسبيريونس تاع الناس انا راني في هذا الدومين دوبوي ملي كان عندي 5 سنين ولا 6 وقرايتي مون ماستر 2 سي في النقد السينماتوغرافي الله يبارك صافي بليزير وليسونس تاعي في دراسات سينمائيه ولكن وختمت مع المسرح الجهوي وكذا اعمال تلفزيونيه باللي حل انا اللي نخدم خلاص دوك كيدير لنا رفيق لا بونك اليمونتير نبداو عنده ما يقدرش شوف الارتيست ما يقدرش صدقني انا نعرف دي زارتيست معايا قريب. Mais qu'est-ce que tu proposes? Qu'est-ce que tu proposes? Tu es un artiste. Tu es un artiste, on dirait que par exemple, on dirait qu'un responsable. Soit disons que tu es في عقلي, on dirait qu'un responsable. On dit qu'il يعطيني حلول. مثلا أنت يعطيني حل اللي عجبني. Tu es le premier responsable على par exemple. واش تقدر تقول لي؟ شوف أنت ما غادي تديرني مسؤول. لا مي اعطيني مثلا وانا ما غادي نكون مسؤول. لا ما غاديش نديرك مسؤول. صافي باين نقول لك زعما غير نتخيلوا برك غير نتخيلوا انا باش نضحكوا. ولكن هذه اللي قالها ناس مختصين يجمعوا سي دي زارتيست اللي راهم تماما انت ما عندكش الحل. ما نقولكش ما عنديش الحل, عندي دي بروبوزيسيون ولكن شوف انا ما نقدرش ندي ديسيزيون وحدي. هذه اللي قالها جماعه يريحوا يحكوا ويتفاهموا احنا اون فا ايسي دو بارلي على سو سوجي في الهضره راديو شاك فوا باسكو ديجا بروبليم كي بروف بلي انت ارتيست. هذه ثاني بروبليم غادي يكون نبداو نحلوا ونجرحوا غادي من هبه ودب. غادي انت كي تمد لي تقول لي كارت ارتيست هاي لا دير لك دير بها بلي انت ارتيست نقول لك خلصني انا ثاني لك باغي دير لهاد لي زارتيست شهريه دير لي شهريه. ولكن انا نعطيك مثال نبدا بنفسي الاقرب. انا دروك راني في عام الكورونا في عملين مع مسرح جهوي وفي عمل مع اسوسياسيون. حبست كورونا انا حبست بصح سي با مون بروبليم. ولكن انت دروك نعطيك بروبليم اخر. انت كي ديت العرض تاعي صاحبي اش عندك لي بروبليم. لا كي تدير العرض تاعي وديره في المواقع التواصل الاجتماعي. انا اوتون كارتيست اللي مانيش شهار في مؤسسه نورمالمون نخلص عليها لا ديفيزيون تاعي. بصح كانت تفوت. انا مثال عندي عرضين هذاك قلت لك عليه ارلوك هذا بروبليم جبدناه كان يفوت في المواقع الاجتماعيه. ولكن انا مديت صح شكون يخلصك مارك يخلصني اللي ديفيزاه. نجموا من الحلول نجموا نديروا كاس تاع لي زارتيست اللي يعمل بونك ارتستيك ونديروا بونك ارتستيك دخلوا كاع بونكات. لا بصح البونك اللي بارتيسيبوا فيها لي زارتيست يعني اللي منا والينا. هذا حل سيتادير هذا حل الشباب انه لي زارتيست يبداو يحطوا تما هما يخلصوش ومن بعد يزيدوا يبداو يحطوا الدراهم شغل الضرائب نديروا كيما مصر. قال لي ارتيست يخلص ومن بعد من ذوك الخلاص تعاودوا تخلصوا. لا نجموا انا هذه سي جوست اون بروبوزيسيون غير جات هكا جات على الامبروفيست. دروك مثال انا نخدم 5 اعمال في كيما الاخرى هذيك كاسنوس ولا كيقولها ضمان صندوق الضمان الاجتماعي يديروا صندوق تاع لي زارتيست. لوندا هضرنا فات فينا هضرنا مثال كاين ناس دات اعانه تاع كورونا كاين ناس ما داتش اعانه تاع كورونا. اكزاكتومون نعاودوا نحكيو عليه. دونك نعاود نولي رفيق لا بونك اليمونتير نتاعك. بون هي حاجه شابه بزاف. وقتاش معول تبدا فيها؟
البروجي بدا قلع دروك باش نفهمك انا لا باز سيتي لا كرياسيون تاع لاسوسياسيون دروك لاسوسياسيون راهي تفيناليزا ستادير باقي غير نروتيري لاغريمون كاع لي زيتاب فاتو بور لاسوسياسيون علاش كريت لاسوسياسيون جوستومون باش دروك غادي نجاوبك على واش قلت لي لاسوسياسيون سي بو جيري لو فلو تاع دراهم اللي غادي يجيونا ولا تاع السلعه غادي يكون كوميسير او كونت دونك هذه هي لا غارونتي اللي كنت نحكي عليها من قبل يتبع كل شيء تو ان ستاف تكنيك تو تي كلير فوالا ان ستاف تكنيك كل شيء واضح لي زاد اللي يجيو يروحوا لان كونت ماشي كيما كنت نخدم وحدي افون دونك vu l'importance تاع لو بروجي la création de l'association راه معايا دي زامي في l'association فوالا دونك فوالا ان شاء الله احنا نتمنوا لك التوفيق في هذا لابونك ان شاء الله كي تفتح لابونك نعاودوا نعيطوا لك كاين حاجه تري امبورطونت اللي قبيلات قلت لي منين نجيب باش نخفوا كاين نيغوسياسيون افيك دي زونتربريز كي فون ايدي يمدوا لي زاد l'alimentation كاين كوتي ارتستيك في البروجي il va y avoir un spectacle des artistes de l'Est, Centre, Ouest qui vont participer. تقدر بالك كي يجيو يكونوا كيفاش نقول لك نوغي لوجي في ان اوتيل من كي يجيو يديروا الاخر تاعهم مي با بلوس ما تعطي هو غادي جوستومون يشارك غادي يجي يعاونك كيفاش غادي وهذه لاد هذه سافا اتر افيك امين دحان داكور C'est un ami هو اللي il va s'occuper du côté artistique. غادي يعاوننا. بون فينالمون باسكو ما بقاناش بزاف وقت على ليميسيون تاعنا جازت رابيدمون ما حكيناش بزاف نعاودوا نولوا للسوجي تاعنا باش نخدموا. السوجي تاعنا سي صلة الرحم ومام هذه داخله في صلة الرحم باسكو علاش دونك اوني توس دي زاتر هيومان كما قلت اوني توس دي الجيريان رانا كامل توت اون غروند فامي les Algériens كامل grande famille donc même كاين des étrangers peut-être راهم عايشين برا باسكو راح يكون عندنا un sujet spécialement على الناس اللي راهي عايشه في l'étranger كاين بزاف des Algériens sans papier كاين بزاف des Algériens اللي يسحقوا la banque alimentaire à l'étranger surtout à l'étranger parce que عندهم في l'étranger حنا شغل انا جو مسوي انسبيري من البروجي تاع كولوش اللي دار لي ريستو دو كور عندهم لا ميم شوز كاين صوالح كيما في l'étranger كاينين مي يخصهم بوكو بليس كاين ناس اللي ما عندهمش احنا تاني خصنا احنا خصنا بزاف كاين بزاف الناس اللي تمد هنايا كاين بزاف الناس مي ما لقاوش بوتيتر لا ميثود ولا كومون كاين اللي يتخوف وكاين اللي ما يعرفش كيفاش يمد كاين اللي يبغي دونك لا كيسيون اللي عطيتها لك مقبلات هي اللي تدولو في راسو لا يتخوفوا لا يتخوفوا با دون سو سونس هذا يتخوفوا صدير كيفاش ما يعرفش كيفاش يروح للدومين هذاك كيفاش نعاون كاين اللي يبوزي لك لا كيسيون يقول لك انا ماذا بيا كيفاش نعاونك كيفاش نعاون ما نعرفش كاين بزاف الناس الحمد لله qui apportent leur aide في هذا الدومين و qui soutiennent certaines actions كاين بزاف الناس اللي عندهم ان بون كور في الجزائر الحمد لله يوسف قبيله هضر اسمح لي هضر لي على حاجه شابه كيفاش غادي يسيو هاد لي جون اللي يعاونوهم ولا هاد الناس اللي يعاونوهم كيفاش هما يولوا يعاونوا ان شاء الله خاصنا اون دوا باسي ليطاب تاع غير نعاونوا خاص ميم اللي تعاونه هو كيفاش تخلق منه عنصر فعال في هذا المجتمع باش هو يصبح يعاون هذه ليدي ستادير ما غاديش تغطي له كاع الحاجيات تاعه باسكو انا مانيش باغي ندخل في واحد العبسه تاع وين واحد يولي ما يدير والو يقعد غير يستنى يجيبوا له انا جو سوي كونتر جام بيان ايدي نبغي نعاون ان شاء الله مم برنامج تلفزيوني في هذا السياق راح يعاون بزاف اكيد انا بروبوزيت كما قبل قلت لك بيسك تعرفوا غايت تاع الامارات يخرج قلت لك بوركو انا باش ما نديروش اون ايميسيون توت ايميسيون كيما هكذا دونك ولا كيما اللي دارتها قناه الباهيه مع سمير سمير بن علا فوالا احوال الناس دونك جيمري بيان مع انك يعطونا لوبورتونيتي نديروها ان شاء الله بوكو با انا مديت لك بروبوزيسيون عطيتك لوبورتونيتي من الهضره راديو الوغ فينالمون باسكو ما بقاناش الوقت نورمالمون الوقت كمل تاع ليميسيون تاعنا
اعطيني خاتمه على صله الرحم، على لي بارون، على الناس اللي ما يشطوا على والديها، الناس اللي بوتيتر نساو والديهم في دار العجزه، بوتيتر حاجه كيما هكا. كاين حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم باللي عز وجل يقول باللي الرحم من قطعها قطعه الله. هذا الرحم لازم نوصلوه حتى وإنه كان ماشي الرحم، يعني المحبة في الله. واحد تبغيه في الله، تبغيه في الإنسانية، تبغيه في ولكن خذوا الاحتياطات تاعكم. ولا فهذا تهادوا تحابوا تصافحوا ولكن بتباعد. عاودي غير من بعيد. انا نسحق سونتيمون تاعك الا كنت تعنقني ومن قلبك كحل ما عندي ما ندير به. سي فري. انا نسحق السونتيمون، انا اللي نحس ابك بارفون تحس باللي واحد راه متوحشك في بلاصه، تعيط له تقول له الو السلام عليكم، يقول لك والله انا كنت نخمم فيك. واه سي فري. كاين هذه صرا بزاف. سي سكون فو. هذه واش راني حابه، راني حاب لي سالي خويا رفيق يحس بناس ما يعرفهمش. ولا راك فاهم، يدي لهم هكا يطبطب عليه السلام عليكم هكا هاد الحاجه تاعك، يحس هذاك كي حل عليك الباب يحس باللي تبغيه. فوالا هذه حاجه خاصنا بزاف، خاصنا نتحابوا بعضنا بعض. اذا تحابينا مع بعضنا بعض غادي تجي صله الرحم، تصب النوم، يجي الخير تحابوا. نختم معك. هذا راه الشاب راه يقول فيها زعما ما نقدرش نزيد فوق واش قال، بصح جوست كو مع لو بروغري راه داير بزاف صوالح، بروغري تكنولوجيك. مع لو بروغري في لو موند اونتي الانسانيه شويه نقصت بزاف افيك لو بروغري ولا تكنولوجي. يعني بريسك دي روبو. هوليوود كدير انا بروغرامي دونك لي سونتيمون ما ولاو يسواو والو. تو سكي ماتيريال ا رومبلاسي لي سونتيمون. فاهم؟ دونك هذيك الحاجه خصنا نسترجعوها ان شاء الله. يا ان مينيموم دو جون اللي مازال عندهم قلب كيما نقولوا كنا نهضروا ولا مازال يحسوا كذا، هذوك اللي غادي ان شاء الله يرجعوا هاد الصوالح. Alors, واش نقول لكم، je vous remercie vraiment beaucoup. Merci beaucoup رفيق بوريش. Merci à toi. Merci. ربي يعيشك يوسف قواسمي تاني تنقول لك ميرسي بوكو. كنتوا معنا في ليميسيون تاعنا الهضره الراديو. تري بيان. الوغ ما انتم مشاهدينا الكرام وين ما كنتوا، نقول لكم باللي ليميسيون الحلقه تاع اليوم كانت الحلقه الاولى، ان شاء الله ما كناش تقال عليكم. راح يكون عندنا شاك فوا راح يكون عندنا ان سوجي ديفيرون، دونك سا ديبون لو سوجي الجاي واش راح يكون على حسب لاكتواليتي تاعنا. دونك نقول لكم تهلاو في روحكم بزاف، نتلاقاو الحلقه الجايه في عدد جديد، وتوجور الهضره راديو.